لك نبيل، وفيما بعد نحن نتعرفوا كذلك على انطباعات المرشحين الاثنين الاخرين. من جديد الى الموسيقى والجو الموسيقي اللي راهو ينتظر في تلاميذ المدرسه. وكما على بالكم، الساحة الفنية عرفت بروز العديد من الاصوات الشبابيه، ومن بينهم وهذه عندها بعض سنوات اسماء المنور المغربية، وكذلك كنزة فرح الجزائرية، اللي هما وحدوا أصواتهم في ثنائي أصبح مشهور كثير في العالم العربي، في الساحة الفنية الجزائرية وكذلك في الساحة الفنية العالمية. صافي رايحة تكون من أداء ابتسام وهيفا. Assez parlé, chut, ta chance est passée. Trompé, blessé, stop, tu peux t'en aller. C'est chaque jour le même discours, tes mots ne veulent plus rien dire. Regarde-moi partir. صافي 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 صافي، اسكت يا كلمة. صافي صافي صافي، كان قلبي معاك صافي، واليوم تبدل كلشي. روحي لا باغي تمشي، واليوم تغير كلشي. صافي صافي صافي. J'ai perdu trop de temps persuadée que t'allais changer. J'ai donné sans attendre, mais tu n'es jamais satisfait. هذه آخر مرة تجرحني ما عذبني، ما بقاش معك هدرة، ما بقالي ما نولي. واليوم تبدل كل شي، روحي لا باغي تمشي، واليوم تغير كل شي. صافي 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 صافي، اسكت حتى كلمة. صافي صافي صافي، كان قلبي معك صافي. Parler, chut, ta chance est passée. Trompé, blessé, stop, tu peux t'en aller. Oh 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 oh, eh, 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 eh. Tu me pensais trop faible pour te sortir de ma vie. Mon cœur te rejette, tu regretteras mon sourire. أنا اللي نستاهل مشيت معاك في النية، عطيتك ما عندي، شفيتي العذاب فيا. واليوم تبدل كل شي، روحي لا باغي تمشي، واليوم تغير كل شي. صافي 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 صافي، اسكت حتى كلمة. صافي صافي صافي، قلبي معاك صافي صافي صافي، اي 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 اي، صافي صافي، اي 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 اي، صافي صافي، اي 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 اي، صافي صافي، اي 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 اي. تحية للثنائي ابتسام وهيفا اللي قدموا لنا أغنية صافي اللي كان أدتها الفنانة أسماء المنور مع كنزة فرح. تفضلوا معايا البنات، نروحوا إلى لجنة التحكيم، وطبعا ثنائي نسوي نروح عندك ريم. واش تقولي في أداء البنات؟ ما شاء الله، أداء جيد. أنا نعطيهم يعني غير واحد الملاحظة. أنا نقول باللي يعني الوجه والعينين، لأن يعني الفنان لما يطلع في المسرح يكون مثل الممثل، يعني يغني يعني يحس بالأغنية. نعاود نقولها لك، يحس بالأغنية باش يغنيها. Bon، كاين يعني التلاميذ اللي يغنيو يعني بإحساس، ولازم الأغنية تفهموا واش تقول الأغنية باش تحسوها وديروا رواحكم فيها باش يعني تعطي أكثر. كاين يعني تلاميذ اللي ما نقدرش نقول هادي ولا هادي ولا هادي، ولكن كاين تلاميذ اللي ما عندهمش يعني في العين في الوجه ما عندهمش يعني هذاك التمثيل تاع الاداء. هذه هي، ويعطيكم الصحة، الاغنية شابه بزاف الله يبارك، وان شاء الله نتمنى لكم التوفيق وكل المشوار طويل ان شاء الله. شكرا. ان شاء الله. شكرا ريم اللي راهي تطلب اكثر عمل على خشبه المسرح. شكرا للجنة التحكيم وتحية لابتسام وهيفا. تفضلوا. نعاود نولي ليك نبيل. مقبلات سمعنا لانطباعات ياسمين وكذلك نور الهدى. الآن من جديد معك نروحوا للكواليس. نبيل عندك باش نسمعوا كيفاش راهم ونشوفوا كيفاش راهم وحيد وعبير كذلك. نعم منال، دايما معاك من ال backstage. كما مدينا الكلمة لياسمين ونور الهدى، لازم نمدوا الكلمة لوحيد ونمدوا كلمة لعبير. خويا وحيد، واش تقدر تقول للناس لهم يشوفوا فيك دركا والوقت راهو يقرب على اعلان النتائج؟ الناس كامل يشوفوا فيك. Déjà واش نقول لكم باللي c'est une très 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 grande chance ملي رانا هنا في l'école، ما تقدروش تامنوا. واذا حبيتوا تزيدوا شوية من الفرحة تاعنا votez numéro 3. هذه هي مالا، اللي حب واحد يبقى في المسابقة ما عليه غير يصوت على رقم 3 ببعته على ال SMS على الرقم 63069، وذلك عبر كل متعاملي النقال. الآن نروحوا لعبير. عبير، واش تقولي لهم انت؟ Bon، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا ça va، لاباس الحمد لله. Voilà، كما راكم تشوفوا ما بقاش بزاف. الحاجة الاولى اللي راني نديرها انايا واللي toujours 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 معايا هي ان ندعي ربي يوفقني، و c'est déjà beaucoup اللي راني هنايا. Ça fait grand plaisir اللي راني هنا ونتعلم مع اساتذة كبار، وشت استاذ الحاج رابح درياس الاب الروحي نتاعنا. C'est déjà beaucoup، واللي فيها الخير يجيبها ربي ان شاء الله. ان شاء الله، ان شاء الله. اذا مشاهدينا، ما عليكم غير تصوتوا، ما طلبوش منكم حاجة كبيره، ولكن غير SMS صغير تبعتوه 63 0 69 وتبعتوا رقمهم. اذا حبيتوا واحد بعتوا 3، واذا حبيتوا عبير بعتوا 4. هذه هي. اذا نعاودوا نقولوا لك منال.